واش جماعة JSK في deuxième division، JSK تهبط وان شاء الله JSK تهبط. واش من الماتش تاع l'USMA لهنا كامل شفتو بلي JSK كانت تشري les matchs، و JSK شرات les matchs، وشرات الماتش في سطيف، وشرات وباعوا لها les matchs، وراهم يبيعوا لهم، وبلي صرايا تحط في شكاره باش تشري. فضيحة تاع اليوم كاع ما شفتوهاش، عميت ابصاركم اليوم. اليوم الفضايح نتاع اليوم، المسرحيات اللي صراو في les autres matchs واحد اخرين ما شفتوهمش. les matchs اللي فاتوا، المسرحيات اللي صراو في les matchs اللي فاتوا في الجولة اللي فاتت ثاني كيف كيف ما شفتوهمش. نتوما تعرفوا غير JSK، تبان لكم غير JSK كي تجيب nul من برا ولا تربح برا ولا هذا ما كان. اليوم ثاني ال nul شريناه من الاربعاء، جبنا nul اليوم، جبنا نقطة شريناها بالصرف من الاربعاء. عينيكم تغمضوا اليوم واش صرا في الصورة في دقيقة 94، بارادو تماركي normal، سياسي يلعب على ال deuxième place كيف كيف، عيني عينك. ما تهدرش les matchs الاخرين بلا ما نزيد نهدر. اللي كانوا يربحوا كي كانت تلعب contre JSK ولا يلعبوا خلات، تقول حرب، تقول راح يلعبوا، ما على باليش مع من راح يلعبوا. mais اليوم كي يلعبوا مع l'équipe واحد اخرين normal عادي، جاتكم عادي، ما حملتوهاش. حنا الف مرة وقلناها لكم ومازال نعاودوها لكم، والله يا JSK ما تهبط، والله ما رانا هابطين وما نهبطوش كما قال المرحوم ربي يرحمه حناشي. la JSK ما طيحش، غير la JSK هذه ما طيحش، يطيحوا كاع وحنا ما نطيحوش. La JSK نصوفيوها وتولي la grande équipe l'année prochaine. غير الهبطه اللي ما نهبطوهاش. وانا درت الفيديو هذا برك باش نهضر على ال sujet هذا نتاع العمل اللي يحكمكم اليوم. الراجل فيكم علاه ما تهضروش، علاه ما تكتبوش تقولوا باللي l'équipe نتاع الاكاديمية هذيك راهي تشري عيني عينك، و les autres clubs واحد اخرين ثاني راهم يبيعوا عيني عينك. ولا لا، كي تربح JSK contre l'USMA شرات، كي تربح JSK contre سطيف شرات، كي تروح تجيب ال nul من برا او مدوا لها الماتش. هادو ماهمش يمدوا لهم في les matchs. يا هي المنافقين، يا هي المنافقين، يا هي المنافقين، يا والله غير منافقين. عندكم 70,000 وجه، كل واحد يضرب l'équipe اللي سيبورتيها. نقول لكم حاجة قلت لكم من قبل ومازال نزيد نقولها لكم، وكاين des vidéos قلنا وكاين منشورات قلنا ما نهبطوش، وتباتوا تحلموا والله ما نهبطوا، وديروا واش تحبوا، اشروا، بيعوا، عيطوا بتليفونات، هي JSK رابحه انت خليه مركي. نقول لك حاجة والله ما نهبطوها، و JSK تبقى لفوق وتزيد تطلع ونخليكم كاع لتحت، هيا تربح. السلام عليكم، تصبحوا بخير.